يلا بينا نملى بيوتنا كلها خير وبركة ونعمل أحلى عيش شامي عندنا في البيت. هنعمله مع بعض بدون أي تعقيدات وبدون أي افتكاسات. شايفين شكله عامل ازاي ولونه عامل ازاي ومورق جدا طبعا، وخفيف خالص خالص ومفيش مش معجن من جوه، مستوي كويس جدا جدا. هنعمله بكل سهولة وبكل بساطة وبمكونات بسيطة جدا جدا وموجودة عندنا في كل بيوتنا. يلا بينا، مفيش احلى من ريحة الخبيز في البيت، ريحة تملى البيت كله خير وبركة يا حلوين. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول ونبدأ ونشوف ايه هي المكونات وايه هي طريقة التحضير. بس قبل ما نبدأ ما تنسونيش في لايك وشير، ويلا بينا نسمي الله ونبدأ. اول حاجة معايا المقادير بتاعتي، معايا حوالي كيلو الا ربع من الدقيق. انت عاوزه تعملي نص كيلو، عاوزه تعملي كيلو كامل، مفيش اي مشكله. كيلو الا ربع ده المقادير بقى بتاعته اللي بحطها عليه ايه: معلقه صغيره من الملح، معلقه كبيره من الخميره الفوريه، وكمان طبعا معلقه كبيره من السكر علشان الخميره تشتغل معانا. نبدأ بقى نقلب المواد الجافة دي كلها مع بعض كده في قلب بعض لحد ما تمتزج مع بعضها. خلاص قلبنا المواد الجافة مع بعض كده، خلاص نبدأ نحط المواد السائلة بتاعتي. انا النهاردة هعجن العيش الشامي بتاعي بالحليب. تقدري تحطي كل الكمية حليب زي ما انا هعمل النهاردة وهعجنه بالحليب، تقدري تحطي نص الكمية حليب والنص التاني مية، وكمان تقدري تعمليه بمية صافي خالص. طبعا العيش الشامي اللي احنا بنشتريه من بره ما بيبقاش فيه حليب، بيبقى معجون كله بالمية. فانت تقدري تعملي العجينة بتاعتك تكون اقتصادية 100% وتعجنيها كلها بالمية. بس طبعا طالما احنا بنعمل حاجة في بيتنا فلازم تكون الحاجة صحية ومغذية لأولادنا، فنزود القيمة الغذائية بقى بتاعة العجينة بتاعتنا ونحط لها كمية من الحليب أو نعجنها كلها بالحليب. انا حطيت اول كوبايه من الحليب وعجنتها كويس، وهحط الكوبايه التانية بس مش هحطها كلها كامله. يعني انا حطيت حوالي كوبايه الا ربع، واشوف العجينه هتحتاج كميه حليب تانية ولا مش هتحتاج. ما احتاجتش خلاص، لكن لو احتاجت فاوريدي لازم ازودها ربع كوبايه الحليب التاني. انت ممكن نوع الدقيق بتاعك ما ياخدش الكوبايتين كاملين، وممكن كمان ياخد كوبايتين وكميه كمان عليهم. كل نوع دقيق بيختلف عن النوع التاني في مدى امتصاصه للمواد السائلة. نبدأ بقى خلاص كده نعجن العجينة بتاعتنا لحد ما العجينة توصل في ايدي عجينة طرية وحلوة جدا. هنزلها بقى على الرخامة بتاعتي كده وابدأ اعجنها، اخدم العجينة كويس جدا جدا في العجين. كل ما تخدميها كويس اوي في العجين كل ما بتديكي نتيجة هايلة جدا. نقعد نعجنها كده لحد ما العجينة تنعم معانا خالص، تبقى طرية وفي نفس الوقت ناعمة ومش بتلزق خالص في ايدينا. كده خلاص وصلت للي انا عاوزاه في العجين. هحط بقى حوالي معلقتين او 3 من اي زيت نباتي عندك علشان ننعم العجينة بتاعتنا، وابدأ بقى اعجنه تاني فيها لحد ما تشرب كمية الزيت كلها وتنعم تاني معايا. وادي العجينه بتاعتي خلاص اهي، خلاص خلصت خالص ونعمت وبقت طريه طريه زي الملبن. نغطيها بقى باي كيس بلاستيك او ستريتش راب ونسيبها لحد ما تخمر ويتضاعف حجمها زي ما انتوا شايفين بالمنظر ده. شايفين خمرت ازاي؟ طريه وحلوه جدا جدا. نفرغ بقى الهواء اللي فيها ده ونبدأ مع بعض نشكلها واحده واحده. نبدأ بقى نقطعها لكرات صغيرة على حسب ما انتي عاوزة حجم الرغيف بتاعك. بس الأول بنحط رشة خفيفة كده من الدقيق علشان نقطع العجينة بتاعتنا عليه. كرات صغيرة كرات صغيرة كرات كبيرة زي ما تحبي وزي ما انتي عاوزة. انا عن نفسي عملت أرغفة العيش بتاعتي صغننة زي مطاعم الفول والطعمية كده، يعني الكرة بتاعتي بتبقى قد الليمونة بالظبط، مش اكبر ومش اقل. انت عاوزه تعملي الرغيف بتاعك كبير اوكي مفيش اي مشكله، عاوزه تعمليه صغير زي ما انا عملته كده يبقى بيكون اجمل واجمل كمان. وخصوصا ان احنا مش هنسويه في فرن البوتاجاز او في الفرن العادي، احنا هنسويه على الطاسه، فبنعمل الكميه صغننه جدا او القطعه صغيره جدا علشان تستوي معانا على البوتاجاز من فوق، تكون مستويه كويس وطبعا اسرع في التسويه. خلاص قطعنا الكميه كلها زي ما انتم شايفين وبنفس الشكل وبنفس الحجم وكلهم حجم واحد من غير اي ميزان ومن غير اي حاجه، احنا طبعا ايدينا ميزان لوحدها.
نبدأ بقى نحطها على جنب كده ترتاح 10 دقايق، وبعد كده نرجع ليكم تاني ونبدأ نشكلها مع بعض. على الرخامة بتاعتنا، طبعا الرخامة احنا غاسلينها ومنضفينها كويس جدا، احنا لسه عاجنين عليها كمان. ونحط رشة من الدقيق ونبدأ نفرد اول رغيف معانا. طبعا هتلاقيه بيتفرد معاكي بكل سهولة. طبعا احنا سيبنا العجينة ترتاح 10 دقايق، انت لو ما سيبتهاش ترتاح ال10 دقايق فهتلاقي العجينة بتلم معاكي تاني وانت بتشكليها او بتفرديها. سمك الرغيف بتاعنا طبعا بيكون حوالي 1 سنتي، لكن انا رقرقته شوية او خليت السمك اقل شوية، لان انا بحب الرغيف بيكون مش مقلبز قوي يعني او تخين قوي، فعلشان كده انا عملت السمك حوالي نص سنتي، يعني رقيق شوية. لكن انتي طبعا هو الطبيعي اصلا بتاعه ان هو يبقى السمك بتاعه 1 سنتي، علشان يبقى منفوخ معاكي حلو جدا ويكون طري معاكي، لو انتي بتحبي الرغيف يكون مليان كده وطري شوية ومقلبز شوية يعني. نبدأ بقى نشكل الرغيف التاني والتالت والرابع بنفس الطريقة اللي احنا شكلنا بيها، رشة الدقيق، ونبدأ نفرده من يمين وشمال كده، ونبدأ نفرده بالمردنة بتاعتنا او النشابة بتاعتنا زي ما بتسميها، لحد وتخلي سمك الرغيف برضو زي ما انت حابة وزي ما انت عاوزة. انا قلتلك اللي انا عملته، وقلتلك اصلا الصح بتاعه بيكون ايه، ولك حرية الاختيار. كده ادي الرغيف التاني. نخلص بقى كل الكمية بنفس الطريقة ونرجع لكم تاني بعد ما نخلصها. بس الحلوة الطعم حبيبة قلبي انتي وهي، لحد ما نخلص كل الكمية ونرجع لكم تاني. يلا يا حلوة انتي وهي بسرعة حطيلي لايك وشيريلي الفيديو عشان يوصل لأكبر عدد من الناس، وارجعوا لي تاني. وادي العيش بتاعي كله اهو، بعد ما انا فردته طبعا بنفرده على قطعة قماش كده وبنغطيه، لان احنا لسه هنسيبه كمان شوية حوالي ربع ساعة يختمر تاني ويرتفع كده قبل ما نسويه. اي قماشة طبعا بقى نضيفة عندك، اي حاجة بتبدأي ترصي عليها واحد واحد كده وتغطي وترصي تاني من على الوش من فوق، ونركنه على جنب حوالي ربع ساعة زي ما قلنا، ولما يخمر تاني نرجع لكم علشان نسويه مع بعض واحد واحد. طبعا هجيب غطا كمان او فوطه كمان واغطيها من على الوش، مش هسيب اي رغيف مكشوف كده. وادي رجعنا لكم تاني بعد العيش بتاعنا ما اختمر. شايفين طبعا السمك بتاعه زاد شويه وعلى شويه، يعني الحجم بتاعه اتضاعف شويه كمان. وطبعا انت لو كنت عاملاه السمك بتاعه 1 سنتي بس من الاول، كنت هتلاقيه مقلبز اكتر من كده كمان. على الطاسة بقى بتاعتنا وعلى النار، نار متوسطة، تكون الطاسة سخنت معايا، ونبدأ نحط مع بعض اول رغيف من الخبز بتاعنا. اول ما يبدأ كده ينكمش معانا وتلاقي فيه فقاعات صغيرة كده، تبدأي تقلبيه بقى يمين وشمال وهتلاقيه بدأ ينتفخ معاكي. شايفين بيتنفخ ازاي؟ طبعا هو لو تخين عن كده هتلاقي الانتفاخ زاد جدا جدا عن كده، بس برضو طبعا هو منتفخ، كل الاتجاهات بتاعته منتفخة. وانا ما بحبش العيش بتاعي يكون من جوه ليه قلب او مقلبس شوية، انا بحبه كده خفيف كده، بيبقى خفيف جدا. حتى لما بتحطيه في الفريزر ما بيفرولش منك، بيطلع زي ما يكون لسه عاملاه بالظبط. اول ما يبدأ بقى ياخد لون كده من جميع الاتجاهات، احنا بنقلبه كذا قلبة كده لحد ما نضمن ان التسوية تكون تسوية مظبوطة في كل الاتجاهات، ما يبقاش جزء مستوي وجزء لا. وبعد كده لما بنلاقيه لون كده وخلاص ضمننا التسوية، هو ما بياخدش اكتر من 3-4 دقايق في الطاسة على النار وبيكون استوى ولون من جميع الاتجاهات. بنبدأ بقى نشيله ونحط واحد تاني. شيلناه خلاص كده، نحط واحد تاني بقى وبرضه هنسويه بنفس الطريقة. اول ما يبدأ ينتفخ معانا كده نبدأ نقلبه يمين وشمال لحد ما يتنفخ خالص والتسوية بتاعته تكون مظبوطة. نخلص بقى كل الكمية بنفس الطريقة. بس طبعا انا حاطة طاسة كمان على نار على عين تانية من البوتاجاز، لان انا مش هفضل واقفة كده اسوي رغيف برغيف، فبيبقى واحد هنا وواحد الناحية التانية. نخلص بقى الكمية كلها بنفس الطريقة. شايفين بيطلع لونه عامل ازاي، وعلى البوتاجاز من غير فرن، من غير تعب ومن غير مجهود خالص. ما خدش طبعا اي وقت، ما خدش اي مكونات، مكوناته سهلة جدا وبسيطة جدا. ريحة الخبيز في البيت بتبقى ريحة حلوة قوي قوي قوي، ريحة كده كلها خير كلها بركة. بنملى بيوتنا فعلا بالخير والبركة. طبعا انت لو رحتي مش هتشتري كمية العيش دي كلها من بره. طبعا عارفين برضو الرغيف بيبقى بكام دلوقتي، بيساوي كام؟ من نص كيلو دقيق او يا ستي من كيلو الا ربع دقيق. شوفي عملنا كمية عيش قد ايه يعني.
وفرنا وكمان مليتنا بيوتنا خير وبركة. يلا بينا نفتح رغيف كده ونشوف بقى تسويته من جوه عامل ازاي. هو بس سخن شوية، شايفين من جوه عامل ازاي، مستوي حلو قوي وخفيف قوي قوي قوي. بيتفتح طبعا لان هو كله كان منتفخ، واللون من فوق ومن تحت حاجة كده، اللهم صل على النبي. وادي يا حبايب قلبي العيش الشامي عملناه بمنتهى السهولة بمنتهى البساطة، من غير اي تعقيدات من غير اي افتكاسات. هنعمله مع بعض تاني ان شاء الله بالمية بس او بنص مية ونص حليب، ونسويه كمان مع بعض في الفرن. ولو عجبك الوصفة بتاعتي النهاردة والعيش بتاعي النهاردة، طبعا ما تنسينيش في لايك وشير للفيديو. ولو انتي اول مرة تشوفيني ما تنسينيش في سبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. واستنونا في فيديوهات تانية كتير ووصفات تانية أكتر على قناتي برنسس المطبخ. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وربنا يحسن ما بين إيدينا وإيديكم جميعا يا رب العالمين، وفي رعاية الله وحفظه، ومع ألف سلامة.